السلام عليكم، أهلا بكم أعزائي التلاميذ في قناتي التي من خلالها سأقوم في هذا الفيديو بتصحيح لتمرين التمرين الأول لامتحان جهوي لجهة تاد لا أزلال سنة 2015. C'est un exercice de raisonnement scientifique. Ça y est. Alors, premier exercice, suite d'un accident de circulation, un chauffeur ou bien un conducteur présente une paralysie. خلال حادثة سير واحد الشيفور وقع له une paralysie شلل de la main droite. سطروا معايا على هاد la main droite غادي نعرفوا علاش. Quant à son ami في حين أن صديقه quant à son ami il a perdu la vue. في حين أن صديقه فقد البصر. la première question كانوا هما بجوج غاديين، واحد فيهم وقعت الحادثة، واحد فيهم وقع ليه مشكل تشللت ليه الضوء، بينما الآخر مشى ليه البصر. هذا التمرين هذا اللي غادي يقراه اول حاجه غادي تطيح ليه في دماغه ان احنا عندنا نشاطين عصبيين. النشاط ديال الحساسيه الشعوريه اللي هو لا بيرت دو لا فيو، وعندنا اون باراليزي دو لا مان. هنايا التحركيه الاراديه. proposer une hypothèse pour expliquer ces deux cas. نحاولوا توضعوا لنا واحد الفرضيه كتفسر هاد الحالتين. غادي هما نقدر نديروا فرضيه ولا فرضيات. بالنسبه لكم كاينين جوج فرضيات وغادي تكون كل الفرضيات اللي عندها علاقه بهذا التمرين هذا غادي تكون صحيحه. كاينين جوج فرضيات اللي غادي نوضعوا وغادي نشوفوا فينا هي فيهم اللي غادي تبقى وغادي تكون صحيحه. الوغ بوتيتر الفرضيه الاولى غادي نحاول نكتبوها، ما عرفتش واش هادشي تيبان. بوتيتر qu'il y a des blessures. نديروا بعدا هذه ليبوتيز باش المصحح يفهمك اش بغيتي تكتب. l'hypothèse question 1 l'hypothèse peut-être qu'il y a des blessures au niveau de leur cerveau اش غادي نفهموا من هاد ليبوتيز هادي انهم اكس لانهم جوج. يمكن انهم بجوج تعرضوا لواحد الحادثه او نيفو على مستوى مخهم. على مستوى مخهم. الفرضيه الثانيه peut-être qu'il y a une section au niveau d'un nerf. peut-être يمكن تقطع عليهم qu'il y a une section هو قطع au niveau d'un nerf. في أحد الأعصاب ديالهم d'un nerf. ça y est في أحد الأعصاب. à l'hôpital نرجعوا هادو. هذه ليبوتيز 1، هذه ليبوتيز 2. صحيح. هذه ليبوتيز 2. يمكن تقطع عليهم شي احد الاعصاب. سواء بالنسبه لهذا اللي فقد العصب اللي فقد البصر يمكن تقطع لو نير اللي هو اوبتيك العصب البصري، وهذا يمكن تقطع عليه لو نير اللي هو لو نير موتور. العصب الحركي اللي مسؤول المرتبط بهذيك اليد. سا بوتيتر ممكن انكم تزيدوا ليبوتيز 3. سا بوتيتر كيليا بالنسبه لهاد لا بيرت ديال الفي كيليا لا ديستركسيون دو لوي ديال العينين ديالو ديزيو. بالنسبه لهذا بوتيتر qu'il y a la destruction du muscle. انه وقع واحد لا ليزيون او نيفو دي مسكل. كل الفرضيه كتبقى صحيحه، تقدر تكون صحيحه تقدر تكون خاطئه.
اذا شكون اللي غادي ياكد لنا الفرضيه بان هي صحيحه ولا خاطئه؟ هو هذا الشيء اللي غادي نجيو ليه فيما بعد. الوغ اذا ف عندنا هنا ان طابلو. اذا عندنا هذا الطابلو هذا، اذا فيه لو شوفور وفيه son ami. الوغ لورسكون لوي بيك لي بوين، اذا في لوبيتال داروا لي راديوغرافي، اذا داروا ليهم الراديو للراس ديالهم، وهذاك بناء على التشخيص ديال الطبيب اذا حطوا هذا الطابلو هذا. اذا كل هذه السكانير وهذا الملاحظات اللي لاحظ الطبيب. الوغ lorsqu'on lui pique les pointes du doigt il y a flexion de la main. اذا ملي كندقوا في الرؤوس ديال الاصابع ديالو، اذا كنشوفوا بانه كاين واحد الفليكسيون، اذا كاين واحد الثاني انه كيتني يدو هذاك السيد، واخا هذيك اليد باراليزي يعني مشلوله، اذا ولكن ملي كندقوا ليه في الراس ديال الصباع ديالو شي شوكه، اذا كي نقوموا بالوخز ديالها، اذا كيقوم بالثاني ديالها. il garde la sensibilité consciente de la main. اذا لا سونسيبيليتي الحساسيه الشعوريه، اذا باقي كيحس بهذيك لا مان ديالو. يعني هنا لي نير اللي هما سونزيتيف، اذا السونزيتيف باردون، اذا هما سليمين صافي. sain il est sain. اذا لي muscles de la main sont intacts. اذا العضلات كذلك فهي intacte سليمه. اذا هذو الملاحظات بالنسبه للشوفور. اذا هنايا قلبوهم، اذا غادي يكون نبههم المفتش لهذه القضيه انهم قلبوا. اذا هاد الملاحظه، هاد الصوره ديال الدماغ ديال الشوفور، وهذه ديال السونامي، وحنا من بعد غادي نعرفوا علاش. الوغ سونامي اذا اش لاحظنا؟ لي زيو سان. اذا لاحظوا بان لي زيو ديالهم صاحبوا ان العينين ديالو سليمين. لي نير اوبتيك سون سان اوسي. اذا بالنسبه للعصب البصري سان اوسي. اذا هادشي كيفند لينا هذيك الفرضيه اللي قلنا بانه ربما عنده واحد القطع على مستوى الاعصاب. اذا ما صحيحاش. اذا بتبقى عندنا ليبوتيز الاولى بوتيتر qu'il y a des blessures au niveau de leur cerveau. اذا على مستوى المخ ديالو. اذا غنجيو هنا، اذا عندنا ليميسفير، نجيو ديال الشوفور بويسك هذه. اذا هذه هي ديال اللي خاصه بالشوفور، وهذه خاصه بالسونامي. اذا لا زون اتان، اذا المنطقه المصابه فهي امام شق غولاندو، سيون دو غولاندو لي فوالا. وعندنا لا زون اتانت يعني المنطقه المصابه، وعندنا هنا ليميسفير غوش، اذا نصف الكره المخيه اليسرى. اذا هذه المنطقه هي اللي مصابه هنا. اذا فهي توجد في نصف الكره المخيه اليسرى. اذا ونعلم بانه نصف الكره المخيه اليسرى فهو المسؤول عن التحركيه الاراديه للجزء الايمن من الجسم صافي. اذا لونسيفال في دورسال. اذا هنايا المؤخره ديال الراء ديال لونسيفال ديال الدماغ. الوغ بالنسبه لهذا الشخص اللي هو السونامي، اذا هذا اللي مشى ليه البصر، فلا زون اتانت هي اذا بجوج هاد المناطق اللي كيتواجدوا في لونسيفال دو في دورس، اذا في الجهه الخلفيه في لا بارتي دورسال صافي. اذا سواء ليميسفير غوش ولا او نيفو دو ليميسفير دروا فين كاينين. اذا ها هو في الخلف، اذا في الجهه الخلفيه. اذا على مستوى اذا هنايا كتواجد عندنا باحه الابصار، بينما هنا اذا الباحه الحركيه. Pourquoi le médecin a piqué les doigts de la main droite؟ اذا علاش الطبيب مشى ودار الوخز ديال هاد ابيكي لي دوا دو لا مان دروات؟ علاش مشى لهذيك لامان اللي هي دروات يعني المنطقه اللي مشلوله؟ علاش؟ اذا pour savoir si les nerfs rachidiens de la main sont touchés aussi. اذا باش يعرف واش هذوك الاعصاب السيسائيه اذا واش هي حتى هي مصابه او لا. وسي لكن ما كيكفيش هذا، لانه باش تمشي السياله من الاصابع ديال اليد حتى لونسيفال حتى الدماغ، اذا خاصها تدوز عبر النخاع الشوكي. الوغ انسي لا مويل ايبينيير. اذا يمكن لينا نكتبوا هذا الشيء. اذا بوغ سافوار، اذا لكي يعرف، بوغ سافوار
pour savoir si linéaire à si linéaire rachidien, si linéaire rachidien de la main sans toucher, aussi ainsi إذن اش غادي نقولوا إذن la moelle épinière إذن وكذلك بالنسبة لا moelle épinière la moelle épinière وكذلك بالنسبة للنخاع الشوكي إذن ليتأكد من سلامة الأعصاب السيسائية وسلامة النخاع الشوكي. إذن la deuxième question, comment expliquez-vous l'atteinte du conducteur؟ إذن كيف تفسرون إصابة الكوندكتور الشيفور إذن السائق؟ إذن السفينة هي ديال السائق. إذن شنو هما الملاحظات اللي لاحظ بأنه تمت إصابته la zone atteinte c'est la zone qui se trouve devant le sillon de Rolando dans l'hémisphère gauche. Alors ça c'est l'aire motrice. إذن ولاحظ كذلك lorsqu'il pique les points de la flexion de la main, il garde la sensibilité consciente, les muscles de la main. إذن اش بقى لنا أنه le conducteur a eu la destruction de la zone motrice droite, c'est-à-dire la zone إذن c'est l'aire motrice. إذن غادي نحاولوا نكتبوها. إذن la destruction de l'aire motrice droite. إذن باش غنفسر إذن alors le conducteur ou bien le chauffeur, je préfère le chauffeur. Alors le chauffeur a eu la destruction de l'aire motrice mais droite. L'aire motrice, pardon, l'aire motrice gauche. Pourquoi? Parce que l'aire motrice gauche, c'est le responsable du mouvement du corps, de la partie du corps droit. Ça y est, إذن هنايا غادي تكون l'aire motrice gauche. Ça y est, gauche ماشي droite لأنه هذه المنطقة هي المسؤولة على الجهة المعاكسة من الجسم. صحيح. Alors pour son ami, dans son ami عندنا la zone atteinte هي l'aire visuelle. Alors son ami a la destruction de l'aire visuelle. Alors son ami la destruction de l'aire et de l'aire visuelle. Ça y est, visuel. Alors, supposons que la région touchée chez les conducteurs s'est produit au même endroit, mais sur l'hémisphère droit. Quelles seraient donc les conséquences et justifier la réponse؟ إذا قال لك نفترض أن المنطقة المصابة عند السائق هي s'est produit au même endroit mais sur l'hémisphère droite. إذا في هذه المنطقة هذه quelles seraient donc les conséquences et justifier la réponse؟ إذا هاد اش قلنا هاد المنطقة اليسرى. إذا هاد ليميسفير هذا إذا هاد المنطقة مسؤولة على الحركية ديال الجسم الأيمن. إذا هاد المنطقة إلا كان عندنا في هاد إذا لا ديستركسيون أو نيفو دو لا زون دروات إذا غادي يكون عندنا إذا الباراليز ديالاش ديال لا بارتي من الجسم اللي هي غوش. اذا غادي تمشي لنا اليد اليمنى. اذا اليد اليمنى هي اللي غادي اليد اليسرى هي اللي غادي تشلل ماشي اليمنى. صافي.
Alors, si la destruction, إذا غادي نحاولوا نكتبوا هذا الشيء ما عرفتش واش غيبان هنا. Alors, si la destruction si la destruction était sur le côté gauche إذا هنا عندنا le côté gauche إذا هنا غادي يكون في le côté sur le côté droit alors c'est la main gauche qui serait هي اللي غادي qui serait هي اللي غادي تباراليزا إذا paralysé ça y est إذا هي eux لأنها féminin إذا par conséquent إذا ونتيجة لذلك ولا هذا إذا par conséquent les nerfs se croisent au niveau de la bulbe rachidien. Par conséquent les nerfs يعني الأعصاب كيتكروازاو les nerfs se croisent au niveau du bulbe rachidien ça y est إذن وشكرا إذا لا تنسوا بالاشتراك في القناة ليصلكم كل جديد